دفنت والديك مكان معزول والرحمة ما غتوصلهمش. شفتي آخر نظرات ليهم قبل ما نقتلهم، خليتك تشوفي لحظة موتهم بعينيك. شكون بحال؟ ودابا غنعذبك حتى تولي طالبين من عندي الرحمة، ولكن ما عنديش. غردك رهيبة، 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 غردك رهيبة. حمسنا الانتقام ديالك. واش الطوق الزيولك كتسحر ولا كتطبخ؟ حتى الشيطان شاف طوق الزيولك راه غيحشم. سكتي ولا غادي يخلي الشيطان يلعب بالضم وحده وحده. سمع اجي اجي قرب حدايا نقول لك شي حاجة بلا ما يسمعونا هاد الشياطين اللي كاينين في هاد البيت. واخيرا حيدتها ليه، يا ربي تكون فيها شي حاجة اللي تفيدني. فين هي؟ كتظني راسك خدعتيني؟ انا ما كنموتش دغيا، انا من البوريين وكاع الارواح ساكنة فيا. الا طحت اليوم روحي غتبقى حيه، وغنخلي الدمار ما يفرقش حياتي. واخيرا دفنتو، وهاد الدار غنطحوها وغتولي ديالي. هادي داري، هادي داري. غنبدا بهاد البيت هو الاول. نبرو كنظن ان كلشي سالا، ابراهامات والدار هرات من الشوفه، فناتو بيديها وسدات الباب على كابوسها، ولكن ما عرفاتش ان كلامو ما كانش غير تهديد فارغ، وانه بصح من البرين وعتمات ليك غتبقى تابعها حتى لاخر نهار حياتها، وكل خطوة ديالها هو غيحرمها فيها حياتها كاملة. اخيرا قريت كاع التعويذات الالهية اللي خصني نقرا، وهاد الدار تطهرات. قوة الا بالله. ويلي صوت الماء مطلوق، شكون اللي طلقو؟ واش انا كنتخيل؟ واش وليت مجنونة؟ ويلي. لا ما كتخيليش، انت ماشي مجنونة، هادشي حقيقي. رايبه رايبه المعتكفه، انا هنا ما مشيتش، غادي نخليك تبقاي كتسمعيني. والدار كتخوت بسميتي ابراهام ابراهام، هكا غتبقاي تسمعي ديما. قلت لك انا من كوريا وما تيفتينيش، ديما غتبقاي كتسمعي الصوت ديالي في ودنيك. نبقى معاك اخر نفس. رايبه رايبه. تعالي تقراي مزيان، تقراي. واش كاين شي واحد هنا؟ نيبرو نيبرو، فينك فين كاينه؟ نيبرو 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 نيبرو. زينب مالك؟ شنو واقع ليك؟ وشنو واقع لوجهك؟ زينب عرفتي شنو وقع؟ وهادشي اللي وقع زينب وما خليت ما درت، والله ما عرفت شنو غندير. هانتي قالك حل واحد نيبرو هو هادشي فقيه، وانا نعت لك واحد الفقيه كاين في واحد المنطقة سميتها الحمامة. بصح وقيلا عرفت هاد المنطقة، وانا غنمشي دابا ما غنضيعش الوقت. ناري مشات وخلتني بوحدي. ناري ببسد، ناري ناري ناري، انا شنو غندير دابا؟ ناري انا مبغيتش نولي بحال الراهبه ونيبرو، انا مبغيتش نولي بحال نيبرو، انا بغيتش نولي بحال نيبرو. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.